A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surat Al-Kahf, ayat 11 to 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. ثم بحثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا وقالوا ربنا رب السماوات والأرض فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونكلمهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولا موليت منهم رهبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها
अज़का तामन बयातिकुम बिरिज़्किम मिन्हु वलयतलत्तफ़ वला यशरन्ना बिकुम अहदा इन्नहुम इन यज़हरू अलैकुम यरजुमूकुम युईदूकुम फी मिल्लतिहिम इन्नहुम इन यज़हरू अलैकुम यरजुमूकुम औ युईदूकुम फी मिल्लतिहिम वलन तुफ्लिहू इज़न अबदा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु